السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. قبل ما نبدا تحطوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. طبعا النهارده هتستغربوا ليه بطه مش جاي معايا، عشان النهارده هعمل لكم هبقى معاكم انا لوحدي في يوم تاني. ازاي؟ هعمل لكم النهارده طريقه وصفات طبعا لاكل جديد، يعني هو اكل تقليدي ممبار وفيش وسائل وكده، بس انا ايه بقى هعمل لهم فيه شويه حركات جديده كده. ماشي، بس اهم حاجه اللايكات كتير ويلا بينا نبدا. طبعا اول حاجه ده الممبار، ماشي، ده واحد بس، ده واحد مصرون. ماشي، اول حاجه طبعا هبتدي اعمل ايه بقى؟ ابتدي اول حاجه اشوف فين طبعا ريالي، ماشي، واملاه بالميه. لازم نملاه بالميه يا جماعه عشان ننضفه من جوه، ولو ما تنضفش قوي من جوه زي ما احنا عايزين، ماشي، مش ناخد الميه كده كل حته، خلي الميه تنزل كده. طبعا طب ايه، طبعا انا دلوقتي حط في الكاميرا دقيقه اقطعه ده، ماشي، عشان اعرف بقى اقلبه وانضفه. يا جماعه طبعا بصوا انا قطعت كله بالشكل ده، بصوا كده، ماشي. هو يعني قطع اللهم صل على النبي كتير، ماشي، وانتوا على حسب برضو ما هتنضفوا ازاي. بصوا انا هوريكم اقلبه دلوقتي واحد قدامكم، والباقي طبعا مش هقدر اقلبه قدامكم. عشان ايه؟ عشان طبعا لما كتير وكده يعني. وبطه طبعا ساعدتني طبعا في التقطيع، ما كنتش هخلص لوحدي. ماشي، نحطه كده في اي صابع اصابعكم، نفضل ندخل وفجأة نروح ايه بقى قلبين كده مطلعينه من الناحية التانية. ده معاناة يا جماعة عقبال ما نقلبه والله. المشكلة ان هو رفيع، فانا مش عارفة اقلبه لما هو رفيع. بصوا يا جماعة طبعا كده اخد حتة كده لغاية بقى ما اول ما اقلبه يا جماعة. بصوا طبعا انا قررت ان انا اعمل ايه قدامكم، ماشي، بعد ما عملنا طبعا قلبنا ده كله، ماشي. اول حاجة هاخده كده، ده كده ايه ده يا جماعة احسن حاجة الكبير يا جماعة، يا ريت تجيبوا كله كبير. انا لما جايبة فيه صغير وكبير فشربنا المرارة انا وبطة عبال ما عملنا كده. بصوا اها كده، وننزله من الناحية التانية ايه بالمية بقى، ماشي. هنعصر طبعا ايه عليه بقى ملح، ولو عندكم خل، ملح وليمون، بس انا ما عنديش خل ما جبتش طبعا، ماشي. فطبعا انا هصفي كل الميه دي اول حاجه، وبعد كده لازم الاول نغسله من جوه، عشان يا جماعه من بره ما بيبقاش في حاجه زي من جوه، من جوه بيبقى فيه حاجات وكده يعني. فايه نحاول. بصوا يا جماعه الحله اتكسرت، العيون جابت اجن يا جماعه والله. بس على فكره يا جماعه اهم حاجه تنظيفه، واهم حاجه برضه غير التنظيف ايه هي، انا هقول لكم دلوقتي. اهم حاجه التقليه طبعا احنا هنعملها لكم غير بتاعه الفشه والصلابه خالص، هوريكم تقليه فظيعه جدا جدا، ماشي. ماشي طبعا ايه هنجيب الليمون دلوقتي، هوقف دقيقه يا جماعه اجيب الملح وارجع لكم. ماشي يا جماعه كده رجعنا. طبعا جبت الملح، طبعا انا خليت فيه شويه ميه كده. هنزل اول حاجه ملح كتير، بس طبعا ايه هجيب تاني ملح، ماشي هجيب تاني ملح، بس ايه الاول ايه ده يا جماعه هجيب ملح تاني، وهقطع الليمونيه دي الكبيره وهرجع لكم. ورجعنا لكم طبعا يا جماعه. اهم حاجه بقى واحنا بنعصر، لو انا اقول لكم على حاجه مهمه جدا جدا جدا، اهم حاجه يا جماعه لو عندكم طبعا سخانه او كده ما تغسلوش حتى بميه سخنه خالص، عشان هيكش وهيتبهدل منكم وكانكم ما عملتوش اي حاجه، لكن انتوا لازم تغسلوه بميه ساقعه، ماشي. نكب ملح ماشي. طبعا هبتدي طبعا ان انا اغسله كده، اهم حاجه فيه غسيله، ماشي يا جماعه. هشطفه وهقلبه على الناحيه التانية بقى اللي كان فيها، وهرجع لكم.
جماعه وبصوا طبعا انا ما حبيتش اطول عليكم طبعا. بصوا نضفنا الفشه والصليبه دي والشلاتيت. طبعا احنا مش جايبين فشه عشان احنا مش بنحبها قوي. بصوا الصليبه خليتها تلمع. بصوا ايه رايكم؟ قولوا لي ايه رايكم، انا كده ست شاطره ولا ايه؟ بصوا يا جماعه كميه الوسخ اللي طلعت دي طلعنا كل حاجه. طبعا الفشه طبعا والممبار ولا ايه قصدي الممبار طبعا قلبناه وغسلناه زي ما وريتلكم. وبعد كده رحنا عدلناه بقى وغسلناه برضو على الوش التاني وهو معدول يعني، بس غسلناه بملح برضو وليمون على الناحيتين بملح وليمون. هدقيقه وارجع لكم يا جماعه. وكده طبعا يا جماعه رجعنا. بصوا بس ايه رايكم؟ قولوا لي ايه رايكم، نظافه ولا لا؟ اهم حاجه يا جماعه فيها النظافه، واهم حاجه فيها نظافه. اي حاجه مش مهمه قد النظافه فيها. لو نظيفه اعتبر ان انت اكلك يتاكل. بصوا يا جماعه والله يتاكل من غير حاجه. بصوا بقى يا جماعه احنا هنعمل كوبايتين شاي حلوين نظبط لهم الدماغ، وبعد كده نرجع لكم بقى نوريكم كل تفاصيل الباقي. بعد ما رجعنا طبعا غسلناها بصوا كلها هنا ماشي، وحطيت لها طبعا بصل اخضر. ده مش اجباري يا جماعه، ممكن تحطوا بصل عادي عادي جدا برده، بس انا عشان ايه اديها ريحه حلوه وكده. طبعا انا عندي هنا ايه ده جنزبيل صاحي. طبعا انت لو ما عندكيش تحط عادي من المطحون، ولو ما عندكيش خالص مش مشكله ماشي، بس انا ايه هحط برده يعمل ريحه طبعا ماشي. هحط لها حته سكر وكده بس، هسيبها تستوي بقى على راحتها بقى. واول ما ايه اول ما نحتاج نعمل عليها ونعمل شويه الحركات كده نرجع لكم. دلوقتي هنعمل الصلصه بتاعه الممبار ماشي. طبعا الصلصه دي مختلفه عن دي خالص، دي ببصل ودي ببصل وتوم، وفيها برده حاجات انا ضايفاها عشان لازم يبقى كده شويه الرشه، فاهمين انتوا؟ طبعا انا هنا برده زودت شويه حاجات يا جماعه انا هقول لكم عليها. زودت فلفل اسود، زودت كام بصلايه من اللي هم عاديين اللي انا مقطعاها، وزودت وكمون وبس كده يعني ايه. وحطيت برده السكر اللي انا قلت لكم عليه عشان تبقوا عارفين. بس نجيب معلقه ونبدا. اول حاجه طبعا انا بقطع البصل بزنه يعني زنه كبيره. بصي كميه البصل كبيره، فانا ايه هبتدي احط شويه من البصل اول ما ادبلهم واخليهم كده يبقى ايه في لون اصفر فيه كده احط، لان الثوم ميزته ان هو ما بياخدش كتير ماشي. وانا عامله توم يعني كتير لان لازم بصل وتوم بيدي ريحه حلوه بيدي نكهه حلوه، وبرده اللي انا بعمله في الفشه ده كله عشان يدينا ريحه حلوه وطعم حلو. الفشه والصليب يعني ماشي. وبرده الفشه يا جماعه على فكره ما بتاخدش وقت، بس هي الصليبه هي اللي بتاخد وقت، لكن الفشه ما بتاخدش وقت ولا بتاخد غسيل لان ما بتبقاش زفره. دي ميزتها الوحيده الحلوه فيها. انا اول ما احمر البصل كده ارجع لكم. وجت لحظه التريك طبعا ان انا اعملها. بصي معانا هنا ايه بس ما خليناش حمرت قوي عليها يعني مسفره كده ماشي. هنحط شويه فلفل كده حامي، بس على فكره ممكن تحطوا ملون مفيش اي مانع. هبتدي انا برده هعمل حركه كده تمام. توم على فكره حتى لو ما اتحمرش مفيش اي مشكله برده يا جماعه. دلوقتي هنحط طبعا شويه دول ماشي، وشويه طبعا للصلصه عشان ايه عشان طبعا ايه ما ينفعش ده كله يعني. احنا ايه اهم حاجه ان تكون يا جماعه ان الصلصه فاهم حاجه ان تكون كتير. لو مش كتير مش هتدينا الطعم اللي احنا عايزينه، مش هتدينا الحلاوه اللي احنا عايزينها ماشي. فهحط دلوقتي البهارات ماشي. ده احنا كده معنا دي شويه سكر شويه ملح طبعا، ودي شويه فلفل اسود، ودي مرقتين، ودي شطه، ودي بابريكا. وطبعا هحطهم وبعد كده ارجع هنعمل طبعا التسبيكه دي كده خلصت اوريها لكم، بس لما اخلص دي طبعا بصوا كميه البصل كلها هنحطها وهناخد هنا يعني ناكلها عادي هي محمره. الزيت وسبته يسخن كل البصل ياكل. هنعمل حاجه كده مختلفه، هنعمل طبعا حاجه مختلفه وحاجه جديده كده من نوعها. فاول طبعا ده هحط له شويه ملح ماشي. اول ما يحمر كده يعني شيء الالوان الحلوه هرجع له كده. طبعا يا جماعه رجعنا. بصوا طبعا دي زي ما قلت لكم دي خلصت ماشي. انا طبعا قطعت الخضره ونزلت الرز على بعضيهم
ماشي. هبتدي ان انا ايه مش هحطها كلها عشان ايه برضو احنا برضو هنعوز شويه نخليهم نركنهم للاحتياطي. في نفس الوقت احنا هنحط لهم شويه لما يتسلقوا ويخلصوا عشان ايه لما يتحمر كده يبقى فيه طعم كده حلو. اهم حاجه ان التقليه تكون كتير هي برضو بتحلي. ماشي. طبعا هنا برضو انا بقشر كوسه وهقطعها عشان هوريكم انا عامله ايه. هفاجئكم بحاجه على فكره يا جماعه، اكله جديده من نوعها. ماشي. دي ورجعت كده يا جماعه. البصله طبعا اتحمرت خالص كده. انا عايزاه طبعا اللون الاصفر ده الجميل. دلوقتي هترشها. حط كمان البهارات. هحط طبعا معلقه ملح، معلقه سكر، معلقه بابريكا، معلقه شطه، 3 مرقات. انا طبعا على الكميه اللي انا عاملاها. ماشي. طبعا اول ما تتسبك هنرجع لكم. طبعا وكده خلصت انا الاكل معاكم. طبعا انتوا هتقولوا لي ليه طبعا يعني ما جبتوش كل الحاجات وكده، عشان طبعا كنت مشغوله في كذا حاجه وكده. وانا اسفه والله انا ما جبتلكمش كل حاجه، بس كنت مشغوله قوي. وبعدين الصليبه خدت وقت قوي. طبعا انا حطيت الصليبه الاول في طبعا الصلصه، وبعد كده رحت ايه حطيت الكوسه عشان الكوسه ما بتاخدش وقت. ماشي. ودي السلطه طبعا انا عملتها هنا. وطبعا الممبار حشيته بالطريقه يعني العاديه، حطيت الرز والحاجه على بعضها زي ما وريتكم ورحت حشيته. بس اهم حاجه يا جماعه يصفي عشان ما يبقاش فيه ميه كتير. ماشي. وبس يعني. ويا رب يكون يوم عجبكم، ومتنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وكده. اقدر اقول لكم السلام. واستنوا مننا فيديوهات تاني.